جهاز صغير من زوم لكن بقدرات جدا كبيرة. خلنا نشوف الزوم F6 بعد المقدمة. زي ما قلت من قبل ولا زلت أنا إنسان ماني خبير بشكل كبير في الصوتيات، لكن بسبب أني عايش في القناة وقاعد أعمل كونتنت، أعمل محتوى للقناة، لابد أتعلم لأجهزة الصوت والمايكات ومعالجة الصوت ومن هذه الأشياء. في الفترة الأخيرة زوم ظهرت بجهازها الجديد زوم F6. الجهاز جدا ممتاز بالنسبة لحجمه وسعره وعدد مداخل المايكات اللي موجود فيه. بصراحة أثار اندهاشي وإعجابي وانشديت له، قلت لابد أقتني لي هذا الجهاز من زوم. خلوني أقول لكم أفضل ميزة شدتني في الجهاز، وهي أن الجهاز عند كل مدخل من مداخل المايكات فيه 2 معالجين. المعالج الأول يهتم بالإشارة العالية المرتفعة، والمحول الثاني يهتم بالإشارة المنخفضة. شنو نحصل من هذا الموضوع؟ خلونا نروح على اللابتوب وخلونا نشوف فرق التسجيل بين الزوم H6 القديم اللي أنا أمتلكه واللي كنت أسجل فيه حلقاتي اللي فاتت كلها، وبين ال F6. خلونا نشوف شنو نستفيد. أول مثال راح أبين لكم هو موضوع أن الصوت لما تسجله بمستوى عالي. أنا سجلت الآن ملفين وأنا خليت صوتي متعمد مرتفع وسجلت على أعلى درجة ممكنة في الجهازين. هذا ملف ال H6 المسجل القديم وهذا ملف ال F6. خلونا نسمع ملف ال H6 مع بعض عشان نقارن بين الاثنين. تيست 1 2 3 تيست 1 2 3. زي ما انتم شايفين أو زي ما أنتم سمعين الصوت متكسر لأني سجلت بدرجة أعلى من اللي يقدر يتحملها المسجل. وإذا حاولت أني أقصر على الصوت زي ما أنتم شايفين راح تشوفون أعلى الويف فورمز، أعلى الملف الصوتي خط مقطوع واضح كأنه مسطرة، معناها ما في أي معلومات موجودة في نهاية الملف الصوتي، عشان كذا قاعدين نسمع الصوت بشكل مكسر. لكن خلونا نشوف ال F6 الجديد، خلونا نسمع قبل. تيست 1 2 3 تيست 1 2 3. اوكي، لكن لما انزل مستوى الصوت راح انزل مستوى الصوت الان. تقريبا 46 دي بي، نزلت الصوت بمستوى 46 دي بي، وزي ما انتم شايفين الويف فورمز راجعت بشكل طبيعي. خلونا نسمع مع بعض الصوت بعد ما نزلناه. تيست 1 2 3 تيست 1 2 3. زي ما انتم شايفين الصوت رجع بشكل طبيعي. خلونا نشوف مثال ثاني، لكن التسجيل تم بأقل جين، بأقل مستوى ممكن في المسجلين. زي ما هو واضح قدامكم هذا ملف ال H6 المسجل القديم، ما نشوف أي صوت، ما نشوف أي ويف فورمز في المنتصف. لكن خلونا نرفع الويف فورمز مع بعض. 15 دي بي، 30 دي بي، 45 دي بي، 60 دي بي، 75 دي بي، وقمنا نشوف شوية ويف فورمز، 90 دي بي، 105 دي بي. اوكي، شفنا ويف فورمز، لكن خلونا نسمع الويف فورمز، خلونا نسمع الصوت. أنا أسجل على 1 دي بي 1 دي بي. خلونا ناخذ الملف على أدوبي أوديشن ونشوف مع بعض. واضح قدامكم ان الصوت سيء ومكسر ويعتبر غير قابل للاستخدام. خلونا نشوف ال F6 مع بعض، الجهاز الجديد. 15 دي بي، 30 دي بي، 45 دي بي، 60 دي بي، وبدينا نشوف ويف فورمز، 75 دي بي، 90 دي بي. خلونا نسمع الصوت مع بعض. أنا أسجل الآن على ماينس 60 ناقص 60. خلونا ناخذ الملف على أدوبي أوديشن ونشوف مع بعض. النتيجة خرافية، الصوت رجع طبيعي
من غير أي نويز ومن غير أي تكسير في الصوت. الملف قابل للاستخدام. هنا سحر الدول Analog to Digital Converters، ذيل المحولين الجديدين اللي في جهاز الزوم F6. بعد ما عرفنا أهم ميزة في الجهاز، خلونا نستكشف الجهاز مع بعض. الجهاز فيه 6 مداخل XLR Balanced، راح أقول لكم بعد شوي شنو معنى Balanced. في أيضا مدخل USB Type-C عشان تشبكه مع اللابتوب، وأيضا تستخدم الطاقة في نفس الوقت. تشبكه في اللابتوب ممكن تنسخ منها الملفات، وممكن تستخدمه كانترفيس للجهاز حقك. معنى انترفيس يعني ممكن انك تسجل دايركت من المايك الى الكمبيوتر، ما يحتاج انك تسجل على الزوم نفسه، تقدر تسجل على الزوم وعلى الكمبيوتر في نفس الوقت عادي، الامر ممكن. خلف الجهاز يوجد مكان الذاكرة، الجهاز يستقبل SD كارد إلى 512 جيجا بايت. على يسار الجهاز عندنا لاين اوت، هذا الخط عشان تطلع الصوت من الزوم إلى كاميرتك إذا أنك حاب تسجل دايركت إلى الكاميرا. طبعا المخرج هذا unbalanced، غير متوازن. شنو الفرق بين البالانسد والانبالانسد في موضوع الصوت؟ لما يكون المدخل أو المخرج بالانسد مثل الاكس ال ار 6 مداخل، تقدر تستخدم كيبل الاكس ال ار بالاطوال اللي انت تحب، فبالتالي تقدر تمد الكيبل، ممكن تركب المايك هنا والزوم يكون في مكان بعيد تسجل عادي، ما عندك اي مشاكل. لكن من يكون المخرج او المدخل unbalanced معناها راح تظهر مشاكل في الصوت بسبب الكيبل، بسبب يعني اي هز في الكيبل، اي تداخلات كهربائيه كهرومغناطيسيه، اي حاجه من هذا القبيل راح يبين معك على طول. لذلك مع المداخل والمخارج الانبالانسد دائما ينصح انك تستخدم كيبل صغير، ما تستخدم كيبل طويل جدا. لذلك المخرج هو unbalanced، مهم انك تستخدم كيبل قصير الطول. في يمين الجهاز عندنا مخرجين، المخرج الاول عشان الهيدفونز عشان تستمع شنو انت قاعد تسجل، والمخرج الثاني حق التايم كود. التايم كود يستخدم في عمليات تزامن الصوت مع الصورة، إذا أنك تفضل أنك تستخدم التايم كود. أنا شخصيا ما استخدمت التايم كود لهذا الغرض، ما عندي جهاز تايم كود، لكن شيء ممتاز جدا أن الزوم F6 يحوي هذا الميزة. عند فتحة الهيدفون عندنا دايل صغير عشان تطول وتقصر على مستوى الصوت اللي أنت تسمعه من خلال الهيدفون. خيارات الطاقة للجهاز، في عندنا 3 خيارات لتشغيل الجهاز. الخيار الأول واللي يجي بشكل أساسي وحلو داخل الجهاز، 4 بطاريات دبل ايز توجد أسفل الجهاز، في مكان موجود لها أسفل الجهاز تقدر تستخدم 4 بطاريات وراح يشتغل معاك الجهاز. الخيار الثاني هو عن طريق اليو اس بي تايب سي، نعم تقدر تستخدم اي باور بانك، ومو شرط يكون يو اس بي سي الى يو اس بي سي، عادي ممكن يكون يو اس بي اي الى يو اس بي سي. اغلب الباور بانكس ممكن تشغل لك الاف 6 ما عندك اي مشاكل. الخيار الثالث اللي انا حبيته بشكل كبير هو المكان المبني خلف الجهاز لبطاريات السوني. بطاريات مشهورة ومعروفة في عالم تصوير الفيديو، شيء ممتاز ان زوم عملت مكان لهذا النوع من البطاريات بيلد ان موجودة في نفس الجهاز، ما يحتاج تستخدم اي ادابتر او اي شيء من هذا القبيل. الجهاز فيه 6 مداخل، لكن تقدر تسجل 14 تراك في نفس الوقت. شنو اقصد ب 14 تراك؟ 6 تراكات، يعني افترض ان عندك 6 مايكات تقدر تسجل 6 على 32 بت فلوت، وهي صيغة جدا ممتازة. وايضا تقدر تسجل 6 تراكات 24 بت، فالان صار 12، وتقدر تسجل ستيريو ميكس بين ال 24 وال 32 بت، فهذا جدا ممتاز. ستيريو ميكس للمايكات الستة، يعني يوزعونها على يمين ويسار، فعندك كمية كبيرة من التراكات تقدر تسجلها في نفس الوقت. من المميزات الجميلة في الزوم F6 في ميزة اسمها أوتوميكس. أوتوميكس ممتاز لما يكون في جلسة حوار بين مجموعة من الأشخاص، مثلا 4 أشخاص أو 3 أشخاص، وفي شخص يتكلم والبقية ساكتين، فشنو راح يسوي لك الزوم F6؟ راح يسكت كل المايكات، راح يقلل على مستوى الصوت حقهم، ويخلي المايك اللي يتكلم هو اللي مرتفع صوته عن البقية. تستفيد من هالأمر أنك بنفس الوقت ما يحتاج أنك تروح في المونتاج وفي الميكسينج انك تنزل صوت المايكات للمايكات الساكتة، لا خلاص الزوم بنفسه يحس وينزل الصوت للمايكات الثانية، ويخلي
فقط مايك المتحدث هو المرتفع صوته عشان الناس تسمع شنو هو قاعد يقول. من يتكلم شخص ثاني على طول المايك يرتفع مستواه، الزوم يرفع مستوى المايك وخلاص يصير يتكلم بشكل طبيعي. فميزة لوتومكس حبيت بشكل كبير داخل اف 6. احد المزايا اللي تجي مع الاف 6 هو البري ريكورد، يعني اذا سجلت ضغط زر التسجيل راح يسجل ما قبل ضغطتك لزر التسجيل. طبعا يعتمد على المود اللي انت عليه، هل انت على ال 24 بت او ال 32 بت فلوت. اذا انت على ال 32 بت فلوت، يعني الصيغه الممتازه اللي وريتكم اياها اللي مداها الديناميكي عالي، راح يعطيك 3 ثواني فقط من بدايتك للتسجيل. لكن اذا سجلت على 24 بت ميزه حلوه جدا، احيانا ما تكون انت مركز في موضوع الممثل مثلا او المتحدث مثلا، سجلت بالضبط عند كلامه، لا يصير الزوم ماخذ قبل ب3 ثواني او 6 ثواني على حسب المود اللي انت فيه، فراح يساعدك هذا الامر بشكل كبير في تسجيلك. في طور ال 24 بت وال 16 بت، ما هو في ال 32 بت، لا فقط في ال 24 وال 16 بت في شيء اسمه ليميتر. الليميتر شيء موجود في خط تسجيل الصوت داخل الجهاز، بحيث انه لو اللي انت قاعد تسجله فجأة قام يصرخ، فجأة كاح مثلا او قام يضحك وارتفع الصوت بشكل مفاجئ، فممكن يكون عندك كليب في الاعلى، يعني ممكن يصير الصوت شوي متكسر. الليميتر راح يمسك الصوت ويقلله، راح ينزله الى حد معقول، الى حد معين، فهو راح يساعد ان الصوت بقدر الامكان انه ما يصير متكسر. فهذه ميزه جدا ممتازه. لكن مع ال 32 فلوت والمحولين اللي موجودين عند كل مدخل، انا شخصيا راح اعيش مع ال 32 بت فلوت. لكن وجود الليميتر ميزه من المزايا اللي في الزوم اف 6. فيه مدخل يسار الجهاز عشان تقتني قطعه بلوتوث، من خلالها تقدر تشبك على الايفون والايباد، بحيث انه يكون الايباد انترفيس وحتى الايفون للزوم اف 6. طبعا الى وقت تسجيلي لهذه الحلقه ما في الا اي او اس، ما في اندرويد، وهذا قرار زوم ما ادري عنهم، لكن ما في الا في الاي او اس. حلو انه يكون عندك ايباد تطول وتقصر على التسجيل، تشغل تراك، تطفي تراك، تشغل مدخل، تطفي مدخل، تغير الاعدادات كامله، ايضا تسجل نوت احيانا تكون انت في وسط تسجيل فيلم، مشهد، ايا كان، تكتب ان المخرج حب هذه اللقطه، تكتب ان الدي اي بي اعطاني هذه الملحوظه على هذا التسجيل. ممكن انت تكون مساعد اساسا للانسان اللي يسجل، فاللي يسجل الصوت قاعد يقول لك ان لا هنا نبغى هذا التراك، ما نبغى هذا التراك، هذا التراك في الشيء الممتاز، هذا التراك شيء مو ممتاز. فهذه كلها ملحوظات تقدر تدخلها في الايباد، بحيث انك تقدر تشوفها في المونتاج بعدين، وتعرف شنو هو الشيء اللي انت اخترتوه في وقت تصويركم وشنو هو اللي ما اخترتوه. شيء ممتاز. اسفل الجهاز في عندنا مكان مخصص عشان تركب الزوم اف 6 على ترايبود. ايضا في قطعة اضافية تجي مع الزوم تركبها على الجهاز عشان تخلي الكاميرا فوق الزوم، بالتالي شيء ممتاز انه يكون الترايبود عليه الزوم بعدين عليه الكاميرا كلهم في مكان واحد، عشان ما تخلي الجهاز مرمي على الارض وشيء من هذا القبيل. الشاشة اللي موجودة امام الجهاز تعتبر نوعا ما صغيرة، بس مع ذلك انا اشوفها جيدة جدا، ما حسيت يعني انها مضايقة واني ما اقدر اقرا شيء، بالعكس يعني حجمها اعتبره مقبول. ايضا حلو ان اقدر اشوفها في الشمس، يعني اللومنز حقها جدا ممتاز. ما هي تاتش، في اجهزة ثانية شاشة مالتهم تاتش، لا الاف 6 شاشته ما هي تاتش. بالنسبة للأزرار اللي موجودة أمام الجهاز، يعني حسيت أنها نوعا ما هنا بديت أحس أن المكان شوي ضيق، لكن يعني أتوقع أني راح أعتاد على هذا الموضوع. أحتاج أستخدم إيدين الثنتين في تنقلي في داخل المنيو. هذا الأمر قد ما يفضل البعض، أنا أتفهم الموضوع، لكن أتوقع مع الوقت راح نعتاد على هذا الشيء، أنا راح أعتاد على هذا الشيء ولا راح أشوفه مشكلة كبيرة. نفس الشيء مع النوبس اللي نطول ونقصر فيها على مستوى الصوت في أثناء التسجيل، نوعا ما صغيرة لكن مقبولة، أقدر أقول أنها مقبولة ومحمية بالكيس
اللي موجود أعلى وأسفل، فهذا الأمر يريحني أكثر، إنه ممكن ما في شيء يطيح عليها ويكسرها. هذا شيء عشان تعرفون يعني. المنيو داخل الجهاز مرتبة ومنظمة، يعني ما شاء الله عليهم زوم تعبانين عليها، ما حسيت انها في شيء ضايع او في شيء يحتاج انك تتعب على ما تحصله. كل شيء معمول له ليبل، وكل شيء معمول له ترتيب ممتاز، كل قسم لحاله، فانت تقدر توصل لاي حاجة من السيتنج او اي شيء اخر بسهولة وكل سلاسة. من هو له هذا الجهاز ومن هو اللي ما ينفع هذا الجهاز؟ اللي ما ينفعهم هذا الجهاز، وهذا الأمر من خلال اطلاعي على الانترنت واطلاعي على آراء الناس، هم الموسيقيين. أهل الموسيقى اللي يعزفون على الآلات يواجهون مشاكل في ربط أدواتهم الموسيقية مع الزوم F6. المداخل ما هي مناسبة بالنسبة لهم بشكل ممتاز. أنا إنسان ما هو إنسان موسيقي، لذلك ما أواجه المشكلة بشكل كبير. هذا بالنسبة للأشخاص اللي ما يستفيدون كثير من الزوم F6. الأشخاص اللي يستفيدون من الزوم F6 بشكل كبير هم الناس اللي ممكن نقول يسجل لحاله أو يدير التصوير لحاله. أحيانا يكون عندك زبون أنت رايح تسجل مقابلة مثلا، وأنت اللي بتصور، وأنت اللي بتصف الإضاءة، وأنت اللي بتصف المايك، وأنت اللي بتسوي كل حاجة. ميزانية التصوير منخفضة، فأنت ما تقدر تجيب مساعدين. وجود الزوم F6 يساعدك بشكل كبير جدا، لأنك عندك مدى ديناميكي عالي، وتقدر تعتمد على الجهاز في تسجيله للصوت. ما تخاف أنه يصير كليبينج، ولا الصوت اللي صار منخفض ما تعرف ترفعه، أو فجأة قام رفع صوت المتحدث. فالإنسان اللي يدير مشروع لحاله ما عنده مساعدين، أتوقع هذا الجهاز راح ينفعه بشكل خرافي بشكل كبير. ايضا من الناس اللي يستفيدون من الاف 6 هم اللي يديرون حوارات، اللي عنده بودكاست مثلا وقاعد يسجل البودكاست مع شخص ثاني. ميزة الاوتوميكس راح تنفعه بشكل كبير جدا، وراح تزيل عنه خطوة ثقيلة في الميكس بعدين عنده في عملية الميكس داخل الكمبيوتر. وبس هذه مراجعتي للزوم F6. أتمنى أن المراجعة عجبتكم. بالمناسبة الحلقة هذه تم تسجيلها بالزوم F6 على 32 bit float mode مع الديتي برا الفريم مباشرة. موضوع المحولين دول Analog to Digital Converters وجوده في الزوم أتوقع شيء ممتاز وعمل ثورة جدا في عالم التسجيل وعالم الصوتيات. إن شاء الله أنها أفادتكم الحلقة. لايك إذا عجبتكم الحلقة، ديسلايك مرتين إذا ما عجبتكم الحلقة. لا تنسون الاشتراك في القناة ونشر المعرفة للي يستفيدون منها. أشوفكم على خير، يعطيكم العافية.